قلت لكم غيكون فيديو ثاني، وها هو الاخوان نبداو. كلكم تدولي فين هاد المرة باين ال niveau اللي خرجت في الوجه ديال مايكل، راه هي اللون ديالك زعما. فاروق لايف، شنو عجبكم فيديو؟ نتلاقاو فيديو الجاي. فاروق لايف، ابن الدار البيضاء، تزاد بين والدين مغربيين. فاروق وصل لسن 7 سنوات، قرر والديه يدخلوه المدرسة. طفولة فاروق كانت بحال أي واحد، بالرغم أن الأسرة كانت ميسورة. داز الوقت، وبعد 12 سنة من القراية فاروق غيشد الباك وبميزة حسن اللي غيخليه يكمل قرايته في إسبانيا. فاروق قبل ما تجي الفكرة ديال اليوتيوب كانت عنده مع التصميم، وكان خدام مع بزاف يوتيوبر كيقاد ليه miniatures، وبطبيعة الحال مع مقابل مادي. فاروق لايف وهو في اسبانيا، والدراسة في اسبانيا كتكون غير نص نهار ولا غير 3 ايام في الاسبوع، فراه معظم الوقت كيكون خاوي. تما فاروق فين غيقرر يدير قناه، هي القناة ديالو بالضبط 2019 في شهر 6 نهار 15، وغيحط اول فيديو ديالو بعد عامين في 2021. فاروق من اول فيديو هو شاق الطريق ديالو، والخدمة ديالو المتقونه هي اللي خلاته يوصل لشي ارقام اليوتيوبر كبار.